عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة 188 من برنامج لحظات قرآنية، ونحن في الحلقة الثانية في لعن هذا الحديث الملعون الذي يقول أركان الإسلام بني الإسلام على 5 كذا وكذا إلى آخره. هذه الحلقة تتخصص في زعمهم بأن الشهادة محمد رسول الله. يعني يقول لك الشهادة يعملوها اتنين، لا إله إلا الله محمد رسول الله. فالحديث الهلس ده بيقول لك بني الإسلام على 5: شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. هنا ضيعوا الحق الأساسي لربنا سبحانه وتعالى في أن يكون وحده الشهادة. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والعلم قائم بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام. يعني هو وحده جل وعلا إله واحد، والشهادة شهادة واحدة لا إله إلا الله. وحتى الحديث الذي يجب الإيمان به وحديث واحد، فبحديث بعده يؤمنون وبحديث بعد الله وآياته يؤمنون. من هنا بقى لما تيجي ترفع محمدا عليه السلام وتضعه إلى جانب ربنا في الشهادة، فأنت بكده بتفرق بين الرسل. اشمعنى ما تقولش لا إله إلا الله لوط رسول الله، لا إله إلا الله صالح رسول الله، لا إله إلا الله عيسى رسول الله، لا إله إلا الله يونس رسول الله؟ اشمعنى رفعت محمد هو الوحيد؟ إذن أنت ميزته وعملته فوق الأنبياء وفرقت بين الله ورسله، وده منهي عنه مرتين في سورة البقرة ومرة في سورة آل عمران، وفيها اتهام بالكفر لمن يفعل هذا في الآية 150 وما بعدها في سورة النساء. وبعدين يكفي ان ربنا قال امر النبي ان نقول قل ما كنت بدعا من الرسل وما ادري ما يفعل بي ولا بكم. يعني انا مش لازم متميزا عن الرسل، انا ما اعرفش ايه اللي هيحصل لي ولا هيحصل لكم. ان هو متبع للقران الكريم ولا يميز نفسه عن الرسل السابقين. فبالتالي انت حين تبدا بان ترفع محمد عليه السلام إلى جانب ربنا في الشهادة، فأنت بتكفر بلا إله إلا الله مباشرة. وإحنا كاتبين الكلام ده بالتفصيل في مقال كامل في موقعنا عن القرآن عن شهادة الإسلام واحدة لا إله إلا الله. يعني أحب أن أنتم ترجعوا إليه. لكن إحنا لمجرد التذكير وقلنا هذا الكلام كثيرا، أن الدين الإلهي اللي هو الإسلام نزلت به كل الرسل، نزل بكل الرسالة السماوية وقاله كل الرسل وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قوم ليبين لهم، وكل منها يؤكد شهادة أنه لا إله إلا الله يعني وحده، وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. ونزل القرآن خاتمة، أو يعني هو الرسالة النهائية الخاتمة لكل رسالة سماوية، يعني يصدق بأنه لا إله إلا الله. وربنا قال للنبي في الآية 19 سورة محمد: فاعلم أنه لا إله إلا الله. وبهذا فالدين الإلهي واحد مهما اختلفت الألسنة ومهما اختلفت الرسل، وهو نفس الوحي الإلهي. حتى ربنا سبحانه وتعالى يقول: إنا أوحينا لك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. وهو نفس التشريع الإلهي في الأسس بتاعته في قوله سبحانه وتعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. لكن يحدث بعد موت الرسول أن يقدس الناس البشر والحجر وأن يختلفوا يعني أحزابا. ربنا سبحانه وتعالى يقول: فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. وربنا سبحانه وتعالى يقول يعني إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. لذا لابد من التذكير بالآية 18 اللي هي آية التشهد، واللي هي بتؤكد على أن إقامة الصلاة هي لذكر الله وأقم الصلاة لذكر. فمن ضمنها أن تقول في التشهد، مش التحيات الهلس، أن تقول في التشهد: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والعلم قائم بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ده هو شهادة لا إله إلا الله. بعد كده ربنا سبحانه وتعالى قال على الاختلاف: إن دين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. هو نفس الحكاية، أنه هو بعد موت النبي محمد ابتدى تقديس النبي محمد، وبعدين بعد كده اختلفوا. فالجماعة الشيعة حطوا آل البيت، والجماعة السنيين حطوا الخلفاء الراشدين بتوعهم،
وحطوا بقى الأئمة بتوعتهم، والجماعة الصوفية حطوا الأولياء بتاعتهم، وانتشرت بقى يعني الآلهة هنا وهنا وهناك. وده كله أساسه الحديث الهلسي ده اللي بيقول لك بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. هو بدأ بالفرية أن يجعل النبي جزءا من شهادة الإسلام، فبالتالي بقى عمل بقى بدعة فظيعة اسمها أمة محمد. فالإسلام بقى ما عادش بهذا القرآن، مش بقى مش يعني ليس نذيرا للعالمين وليس رحمة للعالمين، لا ده هو خاص بأمة محمد بس، يعني خاصين في أمة محمد بس. وبالتالي طبعا أصبحوا لما يقولوا أنهم محمديين يبقى ده صح، هم يقدسون محمدا ويجعلونه ويرفعونه إلى مرتبة الله سبحانه وتعالى في شهادة، ويحجون إلى قبره ويجعلون له صلاة سنة إلى آخره. أحبتي، أهلا وسهلا بكم في موقعنا أهل القرآن، وفي قناتنا أهل القرآن، وفي برنامجنا لحظات قرآنية. لا تنسوا المشاركة في القناة وأن تقوموا بعمل شير ولايك، وعليكم السلام.